السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز علي بيان. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير في هاد الفيديو هادي. الوغ فيديو ديال اليوم هي غتكون عباره على اول درس في تعلم اللغه الانجليزيه بالنسبه لثانيه بكالوريا. ان شاء الله غادي نبدا معكم البروغرام كيف ما وعدتكم في الدروس ديال الجرامير والامور اللي تقدروا تكون عندكم فيها مشكل. اما بالنسبه الدروس الاخرين زعما اللي غادي تكون غير عباره على نصوص في القسم و دي كيستيون دو كومبريهنسيون، جو كخوا كو ما غاديش تكونوا محتاجيني فيها بزاف. المهم نبداو بالدروس ديال الجرامير وان شاء الله يكون خير. من بعد ديك الساعه الا احتاجيتو شي حاجه مرحبا بكم في الانستغرام او لا فيسبوك او لا في لي كومونتير. اول فيديو ان شاء الله ديال اليوم غادي نقدم لكم لاول درس غادي نحاول انني نشرحه لكم بالتبسيط، هو الدرس ديال gerund and infinitive. شنو هو الجيرند وشنو هو الانفينيتيف وشنو الفرق بيناتهم و دي زيكزامبل عليهم؟ ان شاء الله هادشي اللي غتشوفوا في هاد لا فيديو. اول حاجه نقدر نقول لكم على الجيرند هو لو فيت داجوتي ing à la fin d'un verbe. فرونسي الخضره بالانجلي انجلي بالفرنسي. المهم الجيرند هو ملي كنزيدو ing في لا فان ديال واحد لو فيرب، le verbe plus ing. Par exemple, le verbe eat ou bien le verbe eat هو الفيرب ديال اكل ولا اكل ولا ملي كنزيدو لها ing كتولي eating، هذا كيتسمى gerund. بالنسبه للانفينيتيف هو هو تقريبا العكس، ما كنزيدوش في الاخر ديال الفيرب ولكن كنزيدو قبل من لو فيرب، لو فيت داجوتي تو avant le verbe. Par exemple need غناخدو نفس ليكزامبل اللي هو le verbe eat، غادي نزيدو عليه to قبل منه غادي يولي to eat. يعني القاعدة كتقول أن الجيرند هو verb plus ing. example eating. infinitive هو to plus ing pardon to plus verb اللي هي to eat. يعني لو فيرب eat هنايا يقدر ياخد لي دو فورم، يقدر ياخد eating ويقدر ياخد to eat. لا كيسيون كي سو بوز ايسي هي امتى غادي نعرف راسي غادي نقدر ندير لو فيرب eat في بالجيرند وامتى نقدر نوظفو بالانفينيتيف، يعني باش غادي نعرف راسي اش من فورم هي الصحيحه. هاد لا كيسيون هادي غادي نجاوبكم عليها ان شاء الله تو دو سويت. نشوفوا دابور ان اكزامبل و بيان دو زيكزامبل ومن بعد ندوزو لهاد القضيه ديال التفرقه بين gerund and infinitive. l'exemple الاول كيقول I finish eating pizza par exemple، لقد اتممت اكل البيتزا. والاكزامبل الثاني كيقول I want to see you، اريد رؤيتك. هنا كاين gerund وهنا كاين infinitive. غادي تقولوا لي علاش ما درناش مثلا I finish to eat pizza، او لا علاش ما درناش I want seeing you. هنا ما يمكنش لينا نديرو I finish eat pizza. علاش؟ حيت لو فيرب كي سو بريسيد ou bien كي بريسيد لو فيرب eat ou bien eating هو finish. هذه كتلخص القول او لا كتحاول تبين لكم انه القاعده ديال gerund or infinitive كتحكم فيها لو فيرب كي سو بريسيد، يعني على حسب الفيرب اللي قبل من لو فيرب اللي غادي نتوما يكون عندكم في مثلا في ليكزام ولا في ليكزارسيس. غيكون عندكم فراغ، غيكون عندكم شي حاجه مكتوبه هنا وغيكون عندكم فراغ مثلا eat entre parenthèses، وغيكون عندكم فراغ ويكملوا لكم كتبوا ويقولوا لكم هاد تخدموها صحوها لي هنايا، يعني كتبوها في النقاط في البلاصه ديال النقاط كتبوا لي ايت كيفاش غتكون، واش ايتين اولا تو ايت. شنو اللي غيتحكم لكم في هذا الفيرب هذا كيفاش غادي يكون؟ غيتحكم فيه لو فيرب اللي قبل منه اولا الكلمه اللي بلوتو لو فيرب او بيان ليكسبرسيون اللي قبل منه. يعني gerund عنده كلكو فيرب اللي كيتحكموا في انك تكتب لو فيرب بالصفه ديال بلا فورم ديال gerund ing. والانفينيتيف عنده حتى هو دي فيرب اللي كيتحكموا في انه يكون في لا فورم ديال to be ou bien to plus verb، يعني
يعني انكم تكتبوه في لا فورم ديال الانفينيتيف. وهادشي ان شاء الله اللي غادي نحاولوا نشوفوه دابا. غادي نحاول نعطيكم اون ليست اللي كتطبق على نطبقوها على الجيرند ومن بعد ندوزو الانفينيتيف. انا كما قلت لكم كاينين دي فيرب اللي كنستعملوهم اللي كنستعملوهم قبل من الفيرب اللي غادي ناجوتيو عليه اي ان جي باش يولي جيرند. لي فيرب هما كالتالي: كاين finish, remember, imagine, regret, suggest, enjoy, admit, give up, deny, mind, avoid, consider and stop. هادو هما لي فيرب اللي تقدروا فيما شفتوا واحد منهم في الجمله في الاول ديال الجمله ومن موراه كاين واحد لو فيرب اونتر بارونتيز كيقولوا لكم كتبوه في لا فورم اكزاكت واش جيرند ولا انفينيتيف. الا كان واحد من بين هاد لي فيرب غيكون اوتوماتيكمون جيرند، يعني غادي داك لو فيرب لي اونتر بارونتيز غيولي اي ان جي. اكزامبل بور بيان كومبروندر. ليكزامبل الاول هو نيت اللي عطيتكم من قبل: I finish eating pizza. هنا غيعطيكم eat entre parenthèses غيقولوا لكم واش eating او لا to eat. نتوما غديروا eating. علاش حيت كاين قبل منها verb finish. هذا هو اللي كيتحكم في هذا، يعني حنا اون سون فود هذا الفيرب اللي بيكون اونتر بارونتيز كيفاش غادي ماشي مهم انا نحفظوه، المهم هو نحفظو هذا اللي قبل منه. هذا هو اللي كيتحكم في هذا كيفاش غادي يكون، واش اي ان جي او لا تو بلس فيرب. الوغ ليكزامبل الثاني هو I enjoy playing tennis. هنا حتى هو فيرب من بين لي فيرب اللي كاينين في هاد لا ليست اللي هو enjoy. هنا هو اللي كيتحكم لينا في الفيرب play، كيولي playing. ما كنقولوش I enjoy to play tennis، كنقولو I enjoy playing tennis. هذا بالنسبه لي فيرب اللي خاصكم تحفظوا. بالنسبه لهذا الحل ديال هذا الدرس هو حفاظه، هو عباره عن حفاظه وفهامه، ولكن الحفاظه اكثر. شنو خاصكم تحفظوا؟ خاصكم تحفظوا هاد لي فيرب اللي كنديروا اللي كيكونوا سابقين لهذا لو فيرب اللي غادي يدار ليه لا فورم جيرند اور انفينيتيف. غادي تحفظوا هاد ليست وتحفظوا هذه كذلك. وكاين اوتر ليست ديال الانفينيتيف، مهم ماشي بزاف، هما فقط بعض لي فيرب سهل انكم تحفظوهم، هما الحل ديال انكم تجاوبوا على هذيك لا ليست. هنا قلنا certain verbs اللي هما هادو. هنا عندنا certain expression، يعني بعض لي زيكسبرسيون اللي حتى هما كيكونوا قبل في الراس ديال الجمله في لا تيت ديال لا فراز، وهما اللي كيتحكموا لينا ان هذاك الفيرب غيكون اي ان جي يعني gerund. كاين be fond of, be keen on, apologize for, it's no use, be used to, can't stand, can't resist, can't help, complain about, feel like, looking forward to. هادو كاملين هما لي زيكسبرسيون اللي يقدروا حتى هما تلقاوهم اضافه لهادوك لي فيرب، حتى هما خصكم تعاودوا تحفظوهم حتى هما. هنا غادي ناخذ واحد ليكزامبل اللي دائما تيكون شائع انه يتحط في ليكزامان ناسيونال اللي هو looking forward to. دائما كيتحط لكم ان فيرب اونتر بارونتيز اللي خاصكم ديروا ليه خاصكم ديروا ليه واش جيرند ولا to plus verb. example I'm looking forward to وعطينكم le verbe see. واش seeing ou لا to see؟ bien sûr seeing، حيت I'm looking forward هو l'expression اللي من بين هادوك لي زيكسبرسيون اللي كيكون تابعوا الفيرب ing verb gerund. alors I'm looking forward to seeing you again. يعني I'm looking forward هي أنا مشتاقة إلى ولا أنا أتطلع إلى رؤيتك مرة أخرى. أنا أتطلع إلى هي I'm looking forward to seeing you again. كاينين aussi des propositions des propositions كاين on, off, by, about, in, with, at. هادو هما لي propositions كذلك زيادة على لي verb et les expressions. كاينين des propositions اللي هما تقريبا 6 ديال لي propositions او بيان 7: on, off, by, about, in, with, at. إلا كانت وحدة منهم سابقة الفيرب entre parenthèses غادي يكون
verb gerund. بحال هاد l'exemple اللي عطينا هنا you are interested in learning English. هنا كيسبق le verb learn in و in وحدة من les propositions اللي كاينين اللي كيكونوا سابقين ضمن لا ليست ديال لي propositions اللي كتكون سابقة الجيرند. الوغ هذا فيما يخص الفيرب جيرند و بيان فورم جيرند اللي هي verb plus ing. غتحفظوا لا ليست ديال لي فيرب، لا ليست ديال لي زيكسبرسيون و اوسي ديال لي propositions ماهمش كتير، قيدوهم في ورقه ولا في دفتر وحفظوهم اوتوماتيكمون يتحط لكم ان اكزامبل ولا ان اكزرسيس. غادي تشوفوا واحد من هاد لي زيكسبرسيون ولا او بيان لي فيرب او بيان لي بروبوزيسيون اوتوماتيكمون غادي تكونجيغيو لو فيرب اي ان جي في الاخر ديال الفيرب. ندوزو دابا للانفينيتيف. ندوزو دابا للانفينيتيف. بالنسبه للانفينيتيف كيف قلت لكم لا فورم ديالو هي to plus verb، يعني to eat to watch to play to work، مهم to plus verb. هذه هي لا فورم ديالو. بالنسبه لي فيرب اللي كيكونوا بريسيدي لو فيرب باش كنعرفوا واش تو اولا ولا to plus verb ولا verb plus ing هما هادو. لا ليست ديالهم هي هادي، حتى هي غير خصكم تكتبوها وتحفظوها عن ظهر قلب. كاين agree ask afford want prepare learn expect neglect hope decide forget plan promise attempt pretend need refuse manage and no. هادو هما لي فيرب اللي كيكونوا فيما كتلقاوهم قبل كديروا to plus verb. par exemple I want help entre parenthèses you. واش غنديروا I want to help you او لو I want helping you؟ bien sûr غنديروا I want to help you. علاش؟ حيت want من بين لي فيرب اللي كاينه في لا ليست ديال certain verb بالنسبه للانفينيتيف. un autre exemple I need see you. I need to see you. حيت need من بين لي verb، حيت see le verbe see est précédé d'un verbe اللي هو need و need من بين لي verb اللي كاينين في لا ليست ديال certain verb infinitive. ثانيا من بعد لي verb، من بعد certain verb كاينين certain adjectives، بعض الصفات. كاينين بعض الصفات اللي كيكونوا précédé d'un verbe اوتوماتيكمون كنكتبوا to plus verb. من بين هاد لي adjectives كاين easy difficult acceptable would like would love good. يعني مثلا لقينا ان اكزامبل فيه easy عاد verb اوتوماتيكمون كنديروا to plus هذاك الفيرب، ما كنديروش ing. par exemple it's easy to learn this paragraph. يعني لو فيرب هنايا كاين l'adjective easy اوتوماتيكمون غيتبعوا learn قبل منه to، ما غيكونش learning، ما نقولوش it's easy learning this paragraph او لا it's good to see you. it's good see you. شنو غنديرو؟ غنقولوا it's good to see you، ما نقولوش it's good seeing you. يعني good من بين لي adjectives اللي كيكونوا لا ليست ديال الانفينيتيف. جو كخوا كو هادشي واضح وباين، يعني الدرس راه simple it's too much easy. خصكم فقط انكم تحفظوا هذوك لي ليست باش ما تخربقوش بين هذه وهذه. الوغ هنا غادي نجي نعطيكم واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل نقول لكم I like playing football، وغنقول لكم I like to play football. هاد لي دو فورم بجوجهم صحاح. غتقولوا لي كيفاش؟ ما يمكنش. انتي قلتي لينا كاينين دي فيرب اللي كيداروا مع الجيرند وكاينين دي فيرب اللي كيداروا مع الانفينيتيف، ولايك من بين لي فيرب اللي كيداروا مع الانفينيتيف. الوغ كو غنقول لكم بلي هذه هي لا بارتي الثالثه ديال الدرس، واللي هي كاينين دي فيرب اللي كيداروا مع الجيرند ومع الانفينيتيف على فوا، يعني كيداروا معهم بجوج. الا درنا تو بلاس فيرب صحيحه، ولا درنا فيرب بلاس ing حتى هي صحيحه. هذه هي لا بارتي 3 في الدرس اللي هي gerund and infinitive verbs. كاين الفيرب remember start like hate try love forget prefer begin continue watch propose. هاد لي فيرب هادو الا شفناهم نقدروا نديروا
هاد لا ليست هادي الا شفناها نقدروا نديروا لا فورم ديال to plus verb، ونقدروا نديروا كذلك لا فورم ديال verb plus ing، يعني بجوجهم صحاحين، ولكن فقط في هاد لي فيرب اللي كيكونوا اون كومان بيناتهم بزوج. الا كان شي فيرب خارج على هادو اوتوماتيكمون غادي يكون واحد من هادوك لي ليست، يا اما الانفينيتيف او لا جيرند. ناخذ ان تيتر ديكزامبل، ما بيش الفيديو طوال ديجا بزاف. المهم ناخذ ان اكزامبل ومن بعد ندير لكم اكزرسيس خفيف ظريف ونساليو لا فيديو. هنا قلت لكم I like eating fruit. الا قلت I like eating fruit غتكون صحيحه، وإلا قلت I like to eat fruit حتى هي صحيحه. علاش؟ حيت الفيرب eat est précédé d'un verbe اللي هو like، و like من بين les verbes اللي en commun entre infinitif ou gerund. Un autre exemple, I prefer playing football ou bien I prefer playing tennis. وكاين كذلك I prefer to play tennis or football. حتى هي ممكن نديروها في كلتا الحالتين، لي دو فورم بجوجهم صحاحين. وحتى هي علاش؟ حيت prefer هو واحد لو فيرب اللي كاين في لا ليست ديال لي فيرب اون كومون entre gerund و infinitif. جو كرو مكاينش شي حاجه سهل من هذا الشرح، ومكاينش شي حاجه ابسط من هذا الشرح هذا. جيسبر يكون واضح وباين. ندوز ندير لكم ان اكزرسيس بالزربه ونساليو لا فيديو. الوغ بالنسبه للاكزرسيس اللي عندنا هنايا، جيمغي بيان انكم واخا انا كاتبه لي ريبونس انكم ما عرفتش بنقول لكم زعما انكم تجاوبوا عليه بلا ما تشوفوا لي ريبونس. المهم l'exercice كيقول put the verb between brackets in the correct form، يعني les verbes اللي entre parenthèses ديروهم في la forme exacte ولا la forme correcte. هنا I'm looking forward to see you. I'm looking forward to see you. to see يعني الفيرب see سبقه looking forward to من بين les expressions اللي كاينين في verb في gerund. so بيكون فيه ing seeing you. I'm looking forward to seeing you. I need to get a good mark in English. كنتمنى أنا تكون عندي نقطة مزيانة، أن نجيب نقطة مزيانة في الانجليزي. get سبقها need، و need من بين les verbes اللي كاينين في لا ليست ديال الانفينيتيف. so غادي يكون I need to get a good mark in English. I suggest go to the cinema. suggest من بين الفيرب اللي كاينين في gerund. so غيكون I suggest going to the cinema. She is fond of listening to music. listen تبقاها of fond of من بين les expressions اللي كاينين في gerund. so she is fond of listening to music. Try to work on improve your vocabulary. on هي expression كاينه في gerund، alors improve غتكون فيها ing. so improving. آخر مثال اللي هو I hate video. I hate play video. غادي واش غنديروا play ولا playing اولا to play؟ نقدروا نديروهم بجوج. علاش؟ حيت hate من بين لي فيرب اللي كاينين في لي دو فورم، يعني كاينه في لا ليست ديال en commun entre gerund and infinitive. يعني الا درنا I hate to play with you مزيانه، او الا درنا I hate playing with you حتى هي مزيانه. هذا ما كان بالنسبه للدرس ديال اليوم. كنتمنى يكون شرحي بسيط ومبسط ومفهوم وكل شيء هو هذاك، وتكونوا فهمتوا مزيان. الا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه خليوها لي في الكومونتير، ومرحبا بكم في لاشين. ابوناو الا كنتم مازال جداد، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتابوناو اوسي في الانستغرام. يلا تهلاو فراسكم حتى الفيديو الجاي. السلام عليكم.